كنت عم ببكي وضحكتوني، عن جد غيرتولي جو. ما تسألوني كيف طلعوا معي، ما بعرف كيف، بس كون زعلانة بصير نكت، كيف ما حدا بيعرف، بصير مهضومة أكتر. بيطلع معي حكيت، بصير أنا أضحك، أنا عم بقول وبصير أنا أضحك قبل ما أنتو تضحكوا. بتذكر صالون زهرة الجزء الأول، وقت كنت عم صور كنت عم بمرق بفترة كتير صعبة، بس ما حدا كان بيعرف شي. ياما كون مثلا شريقت لي بالكرفان قاعدة مع حالي، ممكن يكون بكيانة حتى. يجي وقت انه لازم انزل على المشهد وهيك، انزل وفوت صور كوميدي. ما بعرف شو بسموها هيدي بالسايكولوجي، جزء هيك مثل انه واحد بيعمل ردات فعل عكسية. بس انا رح فوت نام هلا. ميرسي انه ضحكتوني، غيرت جو معكم عن جد. And بتصير. ما رح نوم.